هذا عندي صديق من اهل الحلة، من اهل القاسم، يمكن اعرفه على مواقع التواصل 2016 17 الى الان، لا عنده رقمه، لا قاعد وياه، لا ماكل وياه، لا طالع وياه، لا ماخذ وياه صوره، مواقع التواصل فقط. هذا اوصلكم هاي الرساله. فيا اخوان، حكيت وياه قبل فتره، انا دائما احكي وياه اتواصل، بس اخر اتصال بيناتنا سالنا انت وين هسه تشتغل، انت وين؟ فهو الرجال تعين، الله يرزقه ويوفقه. قال لي وانت؟ قلت له والله انا على اسواق، لاكو تعيين لا هاي بعد. اقسم بالله يقول لي مستعد اقسم راتبي بالنص انا وياك بالنص. اكو واحد يجاملك بالحكي، ولا بدون مجامله، حكي واقع. سلام. هاي رساله ذولا اهل الحلة الشرفاء. هو الولد اسمه عماد، انا ما اقدر باقي التفاصيل احتراما لخصوصيته. من القاسم، تحياتنا إله ولأهل الحلة ولأهل القاسم بالأخص. هذا الكرم، أنت من تيجي تقيس على الحلة، تقيس على دولة على مواقع التواصل، لسانهم زفر، سقط لك مدينة كاملة، أقدم حضارة بالعالم، على مود ناس طالعين على مواقع التواصل لسانهم زفر، سقط بمدينة الحلة. الحلة سوي لك موقف صار قدام عيوني، راح اسولف. ابو كيات اثنين، واحد وثاني خطف قدامه، هذاك استعجل بالكلام، قال له يا اخي احمد ما اشوف ايش منه. هذا قال له عادي عادي، اشكرك رحم الله والديك وانا احترم. هذاك رد نزل قال له لا اخوي اعذرنا، انا سرعت عليك وغلطت عليك وجاوزت عليك وجدا اعتذر واريد تسامحني. ذولا اهل الحلة والكرم والطيب والشجاعة، لا تجي تقيس لي اياهم كم واحد من الاطلق طالع على مواقع التواصل سقطوا مدينة حلة كاملة. تحياتي لأهل الحلة وكل محافظات العراق.